مساء الخير عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ احنا النهارده معانا قلقاس. اولا القلقاس دلوقتي جميل ولونه بينك زي ما انتم ما شايفين كده، حلو قوي، وده الوقت التخزين بتاعه. هنتعلم النهارده مع بعض ازاي نخزن القلقاس بطريقه سهله وبسيطه. يمكن يعني قليل منكم او ممكن مش كتير اللي بيعملوا بنفس الطريقه بتاعتي. يمكن هلاقي انتقادات كتير النهارده على القلقاس، بس تعالوا شوفوا طريقتي في تخزين القلقاس او طريقة عمايل القلقاس اصلا. مش مخزنة معاكم كمية كبيرة، انا بس يا دوبك القلقاسية اللي في ايدي دي يا دوبك كيلو وربع. هي واحدة على بعضها هعملها معاكم، وانا بعد كده انا اخزن الكمية بتاعتي كلها. انا من محب القلقاس انا والولاد. اول حاجة بعملها اللي انا بجيب جنبي فوطة زي ما انتم ما شايفين، علشان افضل امسح بيها ايديا طول الوقت. علشان انا ما بغسلش القلقاس، انا من الناس اللي ما بغسلش القلقاس، انا يعني بس يا دوبك بمسحه. فكل ما ايديا تحس ان هي فيها مزلقه كده او آم، مزحلقه كده شويه، ببتدي امسح ايدي في الفوطه. تمام، انا كده جبت طبق، علشان طبعا البورد اللي انا كنت شغاله عليه ده فيها طينه مطرح القلقاس، فانا قلبت القلقاسيه وابتدي اكمل القشر بتاعها، لان انتوا عارفين قد ايه هي تبقى قشرها سميك. هنا كده طلعت معايا حاجه كده، يعني معرفش ايه، بقعه سودا. هي ما طلعش فيها اي حاجه وحشه. يعني كنت ببص فيها كويس من قريب اذا كان فيها حاجه او لا. هبتدي اشيل الحته اللي يعني اللي طلعت مش مظبوطه عندي. وكمان ببوز السكينه هاخد كده تجويفه لغايه جوه علشان اتاكد ان هي ما فيهاش اي حاجه وحشه. تمام كده. لون القلقاس حلو جدا، وده وقت تخزينه يا جماعة. يعني الناس اللي بتحبه هتلاقوه بتخزنه بكميات كبيرة زيي. انا ابتديت امسح بقى القلقاسية كده من بره بفوطة نظيفة مطرح ايدي ومطرح الطينة مثلا، او لو فيها اي ايه تزليق، يعني ملزق اسمها ايه، يعني لو هي ملزقة يعني. تمام. قلبت البورد طبعا من الطينة الناحية التانية، وهبتدي اقطع بقى ايه القلقاسية، وابتديت انا امسح كمان الفوطة. مش هستخدم اي مية علشان ما اجيش ناحية القلقاس بالمية ويبتدي برضو ينزل كل المادة الناعمة او الملزقة او السايلة، او مش عارفة بتقولوا عليها ممزلقة، اللي فيه معرفش انتوا بتقولوا عليها ايه. ايا كان، يعني المادة اللي انتوا بتحسوا ان هي ايديكوا مزفلطة كده يعني. المهم هقطع كده شرايح. عندكم بقى طريقتين انتوا اصلا في البداية، يا اما تقطعي الاول القلقاسة شرايح مدورة كده وبعد كده تقشري حتة حتة. وانا ما بفضلش الطريقة دي، لان بحس ان هي بتبقى بتوسخ معايا شويه القلقاسيه، او بتطلع طين كتير قوي في القلقاس، فما حبيتهاش. انا حبيت ان انا ابقى ماسكه تلات ارباع القلقاسيه في ايدي كده من غير ما يجي عليها طينه، وبعد كده بقلبها زي ما انتم ما شفتوا كده، منعا ان اي لون او اي طين يوصل للقلقاس. تمام. علشان انا كده كده مش هغسله، اما انت بقى لو انت بتغسليه فانت كده كده هتنضفيه. دي احنا زي ما احنا كده، احنا اعتقد لغايه الناحيه دي او لغايه الطريقه دي كلنا متفقين. هنقطع الحجم اللي بيعجبك في القلقاسية، مكعبات كبيرة او مكعبات صغيرة. في ناس بتعمله بطوله زي البطاطس كده، فاز يو لايك بقى الطريقة اللي انت بتحبيها. انا بحب اقطعها اصغر كمان، يعني مكعبات صغيرة. طيب هتقولوا لي يا هايدي بتتهري بعد بعد ما بتتغلي كام مرة؟ فانا بعمل اكياس صغننة خالص على قد الوجبة. يعني القلقاس ما بيباتش انا بالنسبة لي. خلاص هي غلوة واحدة مع الشوربة وبيتحط يتغرف يتاكل وخلاص، ما بيباتش بالنسبة لي يعني. علشان كده بقطعه حتت صغيرة، وهي بتبقى بتاعت وجبتها. حتى انتوا هتشوفوا في اخر الفيديو يعني كمية الكيس ببقى حاطة فيه كمية قد ايه، يعني على قد يا دوبك طبق مثلا. بس كده انا بقطعه بالشكل دوت. هقطع بقى معاك، يعني هقطع مع نفسي بقى كل الكمية. اثناء ذلك بقى انت هتروحي تحطي اللايك وتحطي شير وتعملي اشتراك في القناة وترجعي على طول. اما بقى السلق، انا باخد السلق اقشره، ما بعملهوش يعني بالعودان بتاعته، يا اما اقطعها كده لحتت الزيادة، يا اما كمان بقشر شمال ويمين زي الخس كده، وارمي العيدان اللي في النص لو حسيت ان هي تخينة. في ناس منكم بيقطعوا العيدان كمان، بس لا انا ما بحبش الطريقة دي. انا باخد الورق بس، يعني بقى على قد ما اقدر. كمان الكزبرة كمان معايا، بشيل العيدان اللي فوق. كنا زمان بنقرطفها يعني زي الملوخية كده، انا بستكفى بس اشيل العيدان اللي فوق اللي هي ما فيهاش اي ورق، وباخد الكمية اللي تحت. في ناس بتقرطفها، ماشي از يو لايك زي ما انت ما تحبي. هنا بقى الخطوة الجديدة. تمام. انا دي جبت معلقة سمنة بقى، سمنة بلدي، وهنزل بالايه، بالقلقاس. مش هسلقه، انا ما بسلقش القلقاس،
هحمره. يمكن طريقة جديدة على ودنك لانج، يمكن تكوني يعني بتعمليها زي، بس انا بعمله معاملة البطاطس. هديها تشويحة كده يا دوبك بس يعني السمنة تغلف القلقاسية، او يعني السخونية تغلف القلقاسية علشان تقفل على مسامها وما تنزلش المادة اللزجة اللي بتنزلها دي. تمام، بس كده بطلعها باللون اللي انتوا شفتوه دوت على كده وخلاص. انا كده بالنسبة لي ان هي استوت، هي فعلا بتكون استوت، وانا ممكن اكل كام واحدة وانا واقفة. المهم قطعت السلق بالطريقه يعني طريقه عشوائيه كده، لان انا لسه هحطه في الكبه. كمان هعمل كمان الكزبره بنفس الطريقه. وهقطعها مش ناعم قوي، لاني خلاص انا كده كده هفرمها في الكبه. تمام كده تمام. انا بطلع طبعا كل كميه القلقاس اللي عندي بنزلها في السمنه بس تتحمر كده حاجه بسيطه، وبعد كده بطلعها في طبق وبسيبها تهدى. اهم حاجه ان لازم تهدى، ما ينفعش احطها في الاكياس بتاعتها او اكيسها وهي سخنه. بس هاخد كل الكمية دي بقى وعلى الكب عادل هديها لفتين تلاتة كده محترمين لغاية لما تنعم معايا خالص. مش عايزاها خشنة، انا عايزاها ناعمة يعني زي الملوخية اهي. بصوا بقى القلقاس طلع عامل ازاي. انا باكله عادي جدا، بيبقى طعمه حلو جدا. تكاية بقى علشان ما ناخدش وقت كبير في التحمير بتاع السلق. بصفي منه المية علشان ما ياخدش مني سمنة كتير، وفي نفس الوقت علشان ما ياخدش فيها وقفة كتير. يعني كتير من الناس كنا بنقف بقى كتير قدام البوتاجاز علشان السلق يبتدي يتحمر عقبال ما يشرب ميته، وبعد كده يبتدي يغير لونه، فبياخد وقت. طب ايه اللي هيخلينا ما ياخدش وقت؟ ان انا اصفي منه كل المية، وفي طاسة هاخد بس يا دوبك التفل، ودي المية ديت مش هرميها. هتشوفوا هعمل بيها في ايه في الاخر. تكاية يمكن برضو هتكون مختلفة بالنسبة لكم. انا هنا شوحت السلق على النشف، لسه ما حطيتلوش اي سمنة. سبتها شوية لغاية لما ينشف كده مني اكتر واكتر، وبعد كده نزلت بمعلقة سمنة كبيرة. ومش هي دي بس السمنة الوحيدة اللي هحطها، انا طول ما انا بقلب انا بنزل بسمنة. انا بستخدم سمنة بلدي، ما بستخدمش الزيت خالص مع القلقاس. وما تسألونيش ليه، لان انا دايما القلقاس عندي كوجبة دسمة. بصوا ابتدت كده تغير لونها، نزلت عليها بتوم، واخد ملح وفلفل وكمون وكزبرة، وهقلب بقى لغايه لما ابتدي اشم الريحه كده. كده بالنسبه لي خلاص. نزلت عليها بقى المقطع يعني اتحذف شويه يعني، او ما بانش جامد، بحبه الميه اللي كانت طالعه من السلق. ليه ده؟ بيخلي لون السلق زي ما انتم ما شايفين كده فاتح. بصوا كانت الاول في الكاميرا اللي في الطاسه كانت ابتدى يغمق ازاي. دلوقتي لما ضفت له بقى حبه الميه اللي طلع منهم في الاخر وسبته يغلي كده غلوه، وبعد كده سبته يهدى، هتلاقيه اتشرب كل السلق بتاعه، كل الميه بتاعته في الاخر، بس علشان خاطر لونه يكون ظبط ويطلع لي لون اخضر فاتح. حتى لما نيجي نعمله ونسقيه بالشوربه هيكون اللون فاتح قوي والاخضر حلو قوي مش اسود. عفوا. بكتب طبعا على الكميه اللي معايا التاريخ علشان ما انساهوش في الفريزر، وابقى عارفه كل تاريخ عليه ايه. استناكي في فيديو جديد لما اعمل القلقاس نفسه. باي باي.